ولك خربت البلد. أنا وأنت نبني الدولة الإسلامية. يجب علينا أن نجاهد بالسلاح. وراي ناس تقال تقال كثير، ما راح يخلوك تتأذى. في هذا البلد ما كان حدا جوعان، ما كان حدا متشرد ما عنده بيت، ما كان حدا مريض ما معه حق دواء أو مشفى يفوت عليه. الله أكبر، الله أكبر. الشرع والدين عم يتفصل على قياسك، عم تعجنه كيف ما بدك وإمتى ما بدك. زوجتك نفسي؟ زوجتك نفسي. شو صاير للعالم؟ هيك بنموت من الجوع، كل شيء بالبلد عم يوقف. ناس خسرت أهلها. شو صعب الواحد يرجع يبلش من أول وجديد.